هذا النوع تحديدا غير مرحب به إطلاقا. تابعينا الكرام، مرحبا بكم، معكم عبد الرحمن قائد. في زماننا وللأسف يصبح الموظف صاحب الوجهين، والذي يتعامل بمكر وخبث من الداخل، والذي تبقى أموره كما يقال في السليم. أما الموظف صاحب الأخلاق النبيلة والواضحة والمبادئ الرائعة يصبح غير مرحب به إطلاقا. لكن هذا لا يهمه أبدا، وليتذكر بأن أصحاب المبادئ يعيشون مئات السنين، وأصحاب المصالح الضيقة يموتون آلاف المرات. وللعلم فإن للمدير دور بارز وواضح ومعلوم في ضبط ذلك أو السماح بتلك التجاوزات، والتي قد تصبح آفة كبيرة يصعب التغلب عليها مع الزمن. سلام.